يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.
يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.
يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا بديع العجائب يا بديع الخير بحق يا الله يا رحمن يا رحيم أكشف لي ما أنا فيه. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.